يا أهلا فيكم جميعا. أنا علمت سنوات طويلة وتركت التعليم بال91 و92 لأنه زمر الحرب والطوائف قصموا الجامعة اللبنانية، فيئست من التجربة برغم أني كنت مقضى فيها 10 سنين. من 5-6 سنوات، ومهمة هاي المحطة 5-6 سنوات، يعني لما بلشت العوامل اللي اليوم عم بتشكل الأزمة تبين. بتقلي زوجتي الواحد إذا بده يعمل بالشأن العام بده يتواصل مع الشباب. ليش ما بترجع بتعلم؟ رجعت تعلم، وبهالصفة عم بحكي معكم الصفة الوحدة، العمل العام والتعليم. لأنه إذا التعليم بس الواحد ياخذ له شهادة ويعلقها على الحيط أو يبعتها بالسي في تيلاقي طريقة يهاجر، التعليم ما له معنى. رح بلش بأمر حصل من ساعتين ونص. طلع بعد أسبوع من هذه الحركة المباركة اللي ما بحياته شهدها لبنان، طلع شخص اسمه ميشيل عون بصفته رئيس جمهورية. أجل طلقوا ساعتين وتبين كيف كان التسجيل وكيف الحكي. خلينا نتعامل مع هالحدث بعلم بمسؤولية. شو طلع يقول؟ طلع يقول من قلب السلطة، من رأس السلطة شكليا، انه صار له 3 سنين عم بيجرب، وقبل هاي كان عم بيجرب وفشل. عم بيعلن شهادة علنية عن عجز. تسمعوا منيح. طلع كمان يقول انه التظاهرات اذا استمرت بتهدد الوضع المالي. واضح انه مش فهمان انه الوضع المالي، الناس يلي ما عم بتلاقي شغل وعم بتهاجر، والناس يلي ما عم تقبض معاشها، والناس يلي مصرياتها بالبنك ما قادرة توصل، والناس يلي عم بتلاحقها البنوك لانه ما عم تدفع القسط، هيدي كلياتها سكتت عليها الناس اشهر لحد ما اجى بوقاحة غير مسبوقة محمد شقير فانفجرت. تحرك اجى كنتيجة للأزمة المالية وللفشل السياسي مش العكس، وبالتالي عم بيقدم شهادة تانية عن الجهل. بعد هالشهادتين اجا يدعي انه يابان المتظاهرين تعوا تحاوروا معي. بأي حال التحاور مع سلطة تعلن عجزها وجهلها له مبرر. لما السلطة بتكون عم تعلن عجزها وجهلها معناتها الحوار معها ما له ولا معنى إلا إذا كان حول أمر واحد: تنظيم انتقال السلطة ممن أعلن عجزه وجهله إلى من يعرف ولديه الجرأة ولديه القرار لكي يتم هذا الانتقال من دون دم، من دون تدخل مخابرات، من دون تفجير المجتمع. طبعا كلنا بنتذكر بالكم يوم طلع شخص ثاني بصفته رئيس مجلس الوزراء سعد الحريري بخبرنا مع شوية ديكور زيت الشي، شوية ميلودراما، وانه وطوا معاشاتهم، وشوية اخبار بلا طعمة من نوع انه من هلا وبالرايح بدنا نحارب الفساد وكل وزير بده يشتغل بشغلته، وبضروبة سحر ما حدا سبقهم عليها، ما بقى عندنا دين عام وخدمة دين عام يا شباب، هيك بشطبة قلم. طيب شو كانت النتيجة؟ نحن وياكم هون
فهمنا انه هذا ضحك على العالم، عم يضحكوا على حاله، هو مش لحاله، كل الحكومه كانت جوا. بس في اشاره ثانيه، بعد ساعتين من هذا البيان اعلنت جمعيه المصارف انه البنوك رح تكون مسكره ثاني يوم. اليوم ما اخذت ساعتين، بعد 7 دقائق من انتهاء كلمه ميشيل عون اعلنت المصارف انها مسكره بكره. الوقائع عم تمشي لحالها، وهودي اللي بعدهم عم يطلعوا يعملوا لنا برامج تلفزيونيه مش فاهمين شو عم بيصير وعم بيعلنوا عجزوا. مع كثير من الطلاب، مع كثير من الشباب والصبايا يلي خاضوا معنا العمل العام بالانتخابات وبمطالبات وباللي بدكم اياه، بمواطنون ومواطنات في دولة، كان دايما يطلع نفس الملاحظة: ايه بس مظبوط اللي عم نحكيه، مظبوط اللي عم نقوله، ايه بس شو؟ ايه بس هذا البلد طول عمره هيك، ايه بس هذا البلد ما بيغير. اليوم بدي اياكم تطلعوا، هيدا الشيء اللي عم بيصير بيثبت انه هذا البلد لا طول عمره هيك وبيغير. انه زعم الطوائف كثير قوية، الحقون منيح. حكينا هلا عن سعد الحريري وعن ميشيل عون، نائبين من حزب الله بيطلعوا على برنامجين على التلفزيون امبارح، فرق نص ساعة بيناتهم. واحد بيقول انه هالتحرك الشعبي من وراء القوات اللبنانية، وواحد ثاني بيقول انه هيدا التحرك الشعبي ظاهرة صحية واستثنائية ومباركة. كلياتهم ضايعين. هن بيقولوا انه ما في تنظيم بالمظاهرة، طبيعي ما في تنظيم لأنها صادقة هالمظاهرة. ليش هن عندهم تنظيم؟ عم نحكي عن الرأسمالية، المصارف يلي هن عصب كل هالقصة، عم يتفاعلوا على أي أساس؟ بالواقع مسكرين. هلا اخترعوا انه الموظفين المدنيين والعسكريين يقبضوا معاشاتهم باخر الشهر، انه نازلين بالليل يعبوا الموزعات الآلية الاي تي ام مثل ما دارج تسميتهم كتسات ليرات لبنانيه، بشكل انه الموظفين بدهم يروحوا هلا بالكروتي تبعونهم يسحبوا الكاش. طيب والمتقاعد والمريض والقاعد مدري وين كيف بدهم يعملوها؟ شوفوا قديش الواقع مش حكي. هذه السلطة بأدواتها بأدائها سقطت، ما بقت تشتغل. وبالتالي كل اللي عم بقول لكم اياه لنوصل لشغله، المجتمع اللبناني مكون من بشر مثله مثل غيره، هودي البشر معودين يعيشوا بشكل معين، هذا اسمه النظام. السلطة مش 5 6 زعران والباقيين قديسين، لا، هو مجتمع كامل مثل ما هو بيتغير بيتكيف. هذا هو. لما هالمنظومة هيدي تتعطل تسقط، بيصير يلي عم بتشوفوه، بيرجع المواطن والمواطنة بينزلوا مثل ما هن، ما بيعودوا سنة وشيعة وموارنة وروم ودروز وما بعرف شو، بيصيروا شباب وبنات واغنياء وفقراء ومعصبين ورايقين وبيسبوا وما بيسبوا وناصحين ورفاع وطوال وقصار، بيرجعوا مجتمع. لما تسقط السلطة تلقائيا هذا معناته انه دخل المجتمع في مرحلة انتقالية. سمعتوا شو عم بيقولوا بكل وضوح؟ مرحلة انتقالية. شو يعني مرحلة انتقالية؟ مرحلة انتقالية يعني الأصول المكتوبة والأعراف يلي كانت الناس راضية فيها، يلي عم يتظاهروا اليوم غالبيتهم من سنة وشهرين صوتوا لهم، بس هودي مواطنيننا، هودي نحن مسؤولين.
مش بس تجاههم، مسؤولين عنهم. وانتوا يلي بالجامعات انتوا جزء من هالمجتمع، الخيار قدامكم، يا تهربوا تروحوا لبرا يا تكونوا مسؤولين عن مجتمعكم، لانه الفوتة على التنفيعات ما بقى في تنفيعات. ما بقى عندهم منافع يوزعوها. ما تضيعوا، هاي فترة مباركة رح تطبع كل حياتكم، هيدي بتصير كل 30 40 50 سنة، هاي أهم من كل الجامعات. ما تروحوا اليوم بخوف أكثر من اللازم، خاصة بيناتكم، لأنه بيتصيدوكم هول بيسموهم جمعيات الأهلية والمجتمع المدني ببضع الدولارات تيمنعوكم تتحركوا بمسؤولية. كلنا بدنا نكون مسؤولين. المرحلة الانتقالية معناتها الناس ضاعت، معناتها الناس بطلت تحس حالها أنا عند هالزعيم، والزعماء المزعومين بينوا بشر ضايعين معترين بس خطرين لأنهم خايفين. الشرعية هون، الخايفين هوديك. المرحلة الانتقالية فرصة نادرة تمين كتير بس خطرة، فيها تروح ل100 محل ولحقت وراحت باتجاه معين ما بتنرد بسهولة. لما بترتيب دولي معظم زعماء الميليشيات وبعض اصحاب المليارات اللي ما حدا عرف يجيبوها بترتيب دولي امريكاني سعودي سوري، والناس هلكانه وبدها حج خلاص، والقواص كان يطلع من هون وناس يجوا يقوصوا بعد ما نهبوا كل شيء، الناس مستعده ترضى بشو ما كان. ركبت منظومه صار لها 30 سنه ما عشتوا الا هالمنظومه، انتوا ما شفتوا شيء ثاني. المفصل اليوم رح يحكم 30 او 40 او 50 سنه لقدام. كلنا بنعرف حرقة الناس بحياتها اليومية المادية، حرقتها بكرامتها، بس انتبهوا اوعى حدا منكم يطالب سلطة تعلن فشلها بأي شيء، لا باسترداد الأموال ولا بانتخابات ولا ببلوط. لما واحد بيطالبهم بيكون عم بيعيد إعطائهم شرعية، ما في مطالبة. ولا مطلب إلا أمر واحد، حرصنا على مجتمعنا، إدارة واعية للمرحلة الانتقالية، سلمية للمرحلة الانتقالية. قوى الأمنية والجيش مسؤوليتهم، كرر مسؤوليتهم، يحافظوا على الأمن وبس. إدارة المرحلة الانتقالية مش نزهة يا شباب، منا نزهة. يلي بده يدير المرحلة الانتقالية بده يكون عارف، في معرفة شو الحالة. شو الحالة؟ مفلسين على الآخر يا شباب، ما في ولا دولار، عند المصارف خايفين يفتحوا، أول نهار رح يفتحوا مرعوبين منه، مشان هيك عم بيأجلوه، خايفين يطب طلب متراكم، وكل ما أخروا كل ما بيكون أكثر على الدولارات، ما معهم دولارات. هي كل القصة. هي السلطة سقطت لأنه هي قايمة على تصديركم، قسم منكم يطلع قرشين ويوديهم لهون 15 مليار دولار تيوزعون على الناس منافع ويشتروا ولاءاتهم. 30 سنة صار لها هيك. المجتمع تغير، قيمه تغيرت، سلوك الناس تغيرت، انشرت الذمم والولاءات. برغم هالشيء نحن ما بنشمت بمجتمعنا. هيدا مجتمعنا، برجع بكرر، مسؤولين تجاهه وعنه. هيدي القصة وقفت، يلا هيدي القصة وقفت من 5 سنين. مشان هيك عملوا التسوية يلي جابت ميشيل عون
وسعد حريري. مشان هيك عمل الهندسات المالية رياض سلامة. مشان هيك ودتني مرتي ارجع علم. بس لنرجع اليوم كل هالحيل سقطت لأنه ما بقى في دولارات، المكنة ما بتمشي بلا بنزين، سقطت منا لحالها. مسؤوليتنا المرحلة الانتقالية شو عناوينها؟ المرحلة الانتقالية معناتها تحمل هذا الإرث اللعين. أولا إدارة الخسائر لتوزيعها بشكل عادل وهادف أهم من عادل، لأنه في توزيع خسائر ما حدا بيحب يوزع خسائر. هادف يعني بدنا نعرف وين واصلين، ما بدنا الشباب يهاجروا، لأنه إذا هاجروا شو عم نعمل؟ بيبقوا هول معترين العمال الأجانب وكم واحد رئيس. هيدا المجتمع عم نقبله؟ خيانة الهجرة اليوم. هي وحدة. هادف يعني يضل في مؤسسات تقدر تشتغل، اللي منحبهم واللي ما منحبهم، ما جايين نحاسب عن الماضي، جايين نبني الغد. هي أول شيء. اثنين، صلاحيات استثنائية بمجال العلاقات الخارجية، لأنه نحن بلد صغير مدجور. تنازلت حكومات هالبلد ومجلس النواب عن عملته، تنازلت عن حصانتها من ناحية سيادتها. كل إصدارات الأوروبوند بتتضمن تنازلت الجمهورية اللبنانية عن حصانة السيادة أو ادعائها تجاه محاكم نيويورك. يعني كل المصريات يلي برا بإيد البنوكي ما بقى عندهم، بس مصرف لبنان. كل الذهب يلي برا مهددين ينحجزوا. طالبنا بحملة كبيرة يستردوا الذهب، ما حدا بيعرف منهم وين الذهب. هيدي جزء من الورثة يلي بتحتم كمان انه هالبلد يكون علاقاته مع الخارج بوصفه خارج، مش بحب بشار وما بحب بشار، وبحب خامنئي وما بحب خامنئي، وبحب ترامب وما بحب ترامب. مش فرق فوتبول ومغنيين. هودي خارج، وهذا الخارج الدولة القادرة تتعامل معه بوصفه خارج، مش بنائب النفس وكذب. وبهذا الخارج المرعب حوالينا في منظومة هي رأس حربة للرأسمالية الإمبريالية اللي هي إسرائيل، يلي هي الكيان الكولونيالي الوحيد والأساسي بالعالم اليوم، يلي موجود يلي بيستخدم المنطق الديني والعنصري لدى اليهود، وبيستخدمه تفتيتا لدى المجتمعات المحيطة. هذه هي الشغلة، هي الصورة الخارجية للهيمنة الإمبريالية. التعامل معها هو تعامل مع عدو، مش كرمال ضيعة ومزرعة ومدري شو، لأنه هيدا بيضرب منعة مجتمعنا وشرعية دولتنا. وبالتالي صلاحيات استثنائية. وثالثا هيدا كله تيصير بده شرعية بالداخل. الشرعية بالداخل يعني دولة مدنية، مش ائتلاف زعماء ومكونات وحضارات وطقخرة. وبالتالي الدولة مدنية، كل واحد حر يعتقد أو ما يعتقد. في بمجتمعنا اشياء اسمها طوائف تتعامل معها الدولة المدنية بوصفها حالات استثنائية بتحميها ما تعلق ببعضها، ما في مكونات بتاتا. هذه هي أهداف الحركة يلي بدها تنهض المرحلة الانتقالية، تقول إلى ما يحمي هذا المجتمع، وبالتالي يكون له دور أساسي على صعيد المنطقة وعلى صعيد العالم كله. شكرا نيكولاس. Can I just ask you in English what your message is to the people?